السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش نزيدوا دي دوكيومون في لو كور ديالنا. دونك اول حاجه نمشيو لو طابلو دو بور، من تمايا نمشيو ندخلوا لو كور، نضغطوا على هذا لو كور هذا، نختاروا لو كور الجبر مثلا ونضغطوا على هذا البوطون هذا اللي هو ديال هاند اوت، ديال هاند اوت ولا دوكيومون. دونك اون فوا دخلنا لهاد اون فوا كليكينا عليها كندخلوا لهاد لا فينيتر هادي، هنا كيعطينا كريو ان دوكيومون. دونك نكليكيو على كريي ان دوكيومون، كنعطيو له ان نون اللي هو مثلا جو سي با هذا سيت اون ليكتور اللي يقراوها مثلا. دونك سيت ان شابيتر شابيتر 1 مثلا. دونك كندخل شابيتر السميه ديالو كنسميه مثلا شابيتر 1. كنختارش من سيكسيون كينتمي لهاد لو دوكيومون. دونك عندي هنايا 4 سيكسيون: devoir, leçon, pratique et examen. دونك هذا سي اون لوسون، نقدر نسميها لوسون 1. لوسون دونك سي افيك سي سي دي، ما عنديش انا لو كلافي فرونسي. دونك لوسون 1 في لا ديسكريبسيون ديالها نقدر سي با ندخل لا بروميير لوسون. Avoir avant la prochaine classe, la première classe. دونك كندخل لي زانفورماسيون ديال على هذا لو كور، على هذا لو دوكيومون بليتو، وهنايا كنختار عندي دو شوا، نقدر نختارهم بجوج، نقدر نختار واحد فيهم. بون نقدر ندخل نعطيه ان دوكيومون، ناسوسيي هاد لو دوكيومون مع ان دوكيومون اللي يقدر ينزلو عنده، بحال دابا ان دوكيومون بي دي اف، ان دوكيومون مايكروسوفت وورد، اون ايماج. دونك نقدر نختار انا لو دوكيومون اللي نبغي ناسوسيي مع هاد، ولا الفيشي اللي اللي نبغي ناسوسيي مع هاد لو دوكيومون. دونك سي ان فيشي، نختار مثلا ان فيشي كما كان بالنسبه لي انايا. دونك غادي نختار اون ايماج pour la démonstration، ونقدر نزيد ان لين مثلا اون فيديو اللي سي سا، هذا هو لو لين سي اون فيديو من يوتيوب اللي مثلا انا سجلت فيها مثلا واحد اون لوسون ولا اون ديمونستراسيون ولا كومون ريزودر ان بروبليم. المهم كاين اون فيديو نقدر نزيدها حتى هي هنايا، مثلا انا ندخل هذا الفيديو هذه، هذا الفيديو هذه هنايا. دونك نقدر نختار لو فيشي سولمون، ونقدر نختار غير لا فيديو بوحدها بلا لو فيشي، ماشي ضروري ندخل لو فيشي، اولا نختارهم بجوج، ندخلهم بجوج. بون انا نديرو لا بروميير، لو بروميير اوبسيون غادي نديرو مثلا نكريو اون لوسون 1، وغادي ناسوسيو معها ان فيشي اللي هو هذا. دونك اونجستري. دونك هنا كيبان لي مثلا تكريات لي اون سيكسيون سميتها لوسون. دونك كاين هنا اون ايرور ديال سي ديال لا فراب، ماشي مشكل. بون عندنا لوسون، لا بروميير لوسون. دونك هنايا ها لا ديسكريبسيون اللي دخلت، ها لو نون او لو تيتر ديال لا لوسون او ديال لو دوكيومون. هاد لو بوطون كيسمح لي ننزل داك لو فيشي اللي انا اسوسيتو مع هاد لا لوسون. هنايا نموديفي هاد لو بوطون كيسمح لي بانه نموديفي هاد لو دوكيومون ولا هاد لا لوسون ولا نمسحها. بون نكريو ان اوتر دوكيومون. دونك دابا نسميوه مثلا اكزرسيس 1. دونك لي بروميير اكزرسيس اللي خصهم يديروا غادي ندخلوهم في لا سيكسيون مثلا سي با لي براتيك، ونقدر ندخل اون ديسكريبسيون هنايا. وهنايا
نقدر دابا غادي ناسوسي معاه واحد لا فيديو، ما ندخلش لو فيشي معاه، ما نزيدش ان فيشي، ندير جوست اون فيديو، و نقدر ندير ان تكست مثلا، ان تكست ديال كيما كان ان تكست وصافي. انا جو في بروندر جو في كوبي هاد لو تيست، هاد لو تكست هذا جوست بور لا ديمونستراسيون. دونك وندير اونغوجيستري. شنو غادي يوقع؟ دونك دابا زدت لي هاد هي اون سيكسيون سميتها لي براتيك، فيها لو تيتر ديال هاد لو دوكيومون هو اكزرسيس 1، وها لا فيديو اللي جايه معاه، وها لو تكست اللي انا زدتو فيها بوغ لا ديسكريبسيون، لو تكست ديسكريبسيون ديال هاد لو دوكيومون. يقدر يقرا مثلا، خصو يقرا ليليف، خصو يقرا هاد لو تكست هذا، او ميم طون خصو يشوف هاد لا فيديو هادي. دونك هادي ها كيفاش غادي تبان. ها هما لي لوسون، لوطر سيكسيون اللي هي لا لوسون 1. دونك هادي عندها ان بوتون بور télécharger la leçon ou le fichier qui est associé مع la leçon. نزيدو ان اوتر دوكيومون. دونك هنايا غادي نسميه مثلا exercice ولا devoir premier devoir. غادي نحطو في لا سيكسيون ديال لي devoir. بالنسبه لا ديسكريبسيون حتى هو غادي نعطيه ان تكست مثلا، اون ديسكريبسيون ماشي ضروريه، هي كما كتشوف عندها 11 اون ايطوال، دونك ماشي ضروريه، ماشي بحال لا سيكسيون هي حدا اون ايطوال ولو نون حدا اون ايطوال، سا فدير بانهم سي اوبليغاتوار باش ندخل هاد لي زانفورماسيون. دونك هنا غادي نزيد ان فيشي، ناسوسي معاه ان فيشي اللي خصهم يشوفوه مثلا لي زيتيديون، ونعطي معاه ان لين اون فيديو اللي خصهم يشوفوه حتى هي او ميم طون. دونك ها هي بالنسبه لساليت لي زانفورماسيون، دخلتهم كلهم، ندير اونغيستري. دونك شنو عندي دابا هنا؟ عندي ها هي لي دوفوار، زدت عندي في لتحت هنا لي دوفوار. دونك كي كتشوفوا اون فيديو، ان فيشي ا télécharger اي ان تكست ا لير. دونك هكا كيتورغانيز عندي لو كور ديالي، لي براتيك، لي لوسون، لي دوفوار، اي بوي الا كان شي حاجه اخرى نقدروا نزيدوها، مثلا ليكزامان، ان اكزامان مثلا افير. بالنسبه لي ستوديون ما كيشوفوش هاد لي دو بوطون اللي هي موديفي اي سوبريمي، هادو دي بوطون اللي كيشوفهم غير لو بروفيسور. دونك ليتيديون اش كيشوف مثلا هاد لو بوطون هذا، لان عنده خصو تيليشارجي ان دوكيمون، دونك كيشوف هاد لو بوطون، وهاد لي دو ما كيشوفهمش. لا ميم شوز هنايا، كيشوف غير هاد لو بوطون، كيشوف لا فيديو، كيشوف لو تكست. هادو هما لي زانفورماسيون. هكا لو كور او لي دوكيمون دو كور sont organisés de la méthode. Donc très simple, très pratique, et comme j'ai dit au début, c'est sécurisé et protégé. Les documents qui sont faits, il y a les étudiants qui sont inscrits au cours. Donc quand c'est la vidéo d'hier, je vous dis inchallah dans la prochaine vidéo. Salam alaikum.